اقول نويت ارتاح كلش واكسر العود، نويت ارتاح كلش واكسر العود، وضم احساسي واتفيها العواطف. الله. بعد ما حاجة صيرا سكة للناس. نويت ارتاح. نويت ارتاح كلش واكسر العود، وضم احساسي واتفيها العواطف. الله. بعد ما حاجة صيرا سكة للناس. القطار انسان بس انسان خايف. الله. عرفت الباقني وشفت السكاكين، ما مجبور كل شوية نازف. الله. عرفت. إيه، عرفت الباقني وشفت السكاكين، ما مجبور كل شوية نازف، ولا مجبور اود نذور الامام هو بنفسه ما فد يوم حالف. الله. ترى باب الوزير ينشز الناي، الونين يلوق بس لاهل الصرايف. الله. شلك بالمتون وانت مشيون. الله. الله عليك. ترى باب الوزير ينشز الناي، الونين يلوق بس لاهل الصرايف، شلك بالمتون وانت مشيون. الله. عيش بتك رجل بس كون واقف. اي بالله. وبد لا تنحن قبال اللي يعرفوك، من تطيح ما تلحق تشاف. الله. تريد تقيس ناسك؟ ايه. جرب اختار وشوف بظهرك ايش تطلع سوالف. وين؟ اكو بوجهك يقول لك الله وياك، واكو بمكفاك يزرع لك شفايف. وين؟ واكو مشحوف. اكو بوجهك. اكو بوجهك يقول لك الله وياك، واكو بظهرك. واكو بمكفاك يزرع لك شفايف. الله. واكو مرسال بس يودي ويجيب، طبع مشحوف خلص عمره طايف. الله. ايه، اكو الله. مرسال بس يودي ويجيب. إيه بالله. طبع مشحوف خلص عمره طايف. واكو ما عنده بيت وظهره مكسور، ولكن بالهلا يشبعك مضايف. اي بالله. المهم ما عاد ناسك تسوى العتاب، ولا بعيونها تغزر المواقف. اذا مالك مكان بدنيتك هاي، سافر وين ما عندك عواطف. الله. القطار يلوق للما يملك عزاز، القطار يلوق للما يملك عزاز. السفر هم زين للرايد يوالف. وانا حتى نموتا، انا حتى نموتا بالي مرتاح. زرعت هواي بالوادم معارف. كفو. اللي يندل قيمتي، اللي يندل قيمتي يندل صفنتي وياي. ايه. شو اسوي بناس ما تعرف تصادف؟ الله. شل بناس ما ما تعرف تعرف. تصادف. الله.